أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آमीन। इस दुआ को 7 मरतबा पढ़ना है। नंबर 2, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मा ज़ल्लज़ी यशफ़अु इन्दहु इल्ला बिइज़्निहि يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم। इसे 1 मरतबा पढ़ना है। नंबर 3, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين। उसे 1 मरतबा पढ़ना है। नंबर 4, لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. نمبر 5، بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون
لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. نمبر 6. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. نمبر 7. اللهم رب الناس أذهب البأس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. نمبر 8. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك. نمبر 9. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. उसे 7 मर्तबा पढ़ना है. नंबर 10. बिस्मिल्लाह 3 मर्तबा पढ़ो. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر 7 मर्तबा पढ़ो. नंबर 11. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق 3 मर्तबा पढ़ो. नंबर 12. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة 3 मर्तबा पढ़ो. नंबर 13. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم उसे 3 मर्तबा पढ़ो. अल्लाह हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए. दूसरे मुसलमानों के फ़ायदे के लिए आगे ज़रूर शेयर करें ताकि दूसरे मुसलमानों तक ये बेफ़ायदा पहुँच जाए. जज़ाकुमुल्लाह खैर.